الدراري نقول لي ملكيه مع بيبي وصراحه زعما نتوما دايرين لها كريسي حتى هي فرد من العائله. بيغي والاخرى راه متشردين هذوك برا. حتى بيبي وانت عزيزه على الدار. باش انا مدخل كاع ما عزيزه عليهم. كل صابي يرموك في الزباله. الدراري ما شداوش عليا عرفتي لبست هذا وقلت غنصور لكم دابا البدايه ديال الفيديو. المهم اليوم النهار اللي قبل من رمضان وقررت الدراري غادي نصوم الدراري كلابي فليفله وبيغي بيبي والدراري واولغا غادي يصوموا. اصلا كنعطيوهم مره واحده ياكلوا في النهار، غنعطيوهم الدراري دابا يتسحروا. اجيو يتسحروا معنا الدراري. اجي نعطيوهم الدراري ياكلوا يتسحروا باش غدا الدراري ما يجيهمش الجوع، باش يبقاو صابرين الدراري حتى المغرب من حنا نفطروا نعطيوهم حتى هما. بقاو الدراري مع الفيديو حتى الاخر. ما تنسوش الدراري بغيتكم تبلبلوها في كومونتيرات باش نحاول الدراري هاد رمضان هذا نبقى ندير لكم كل يومين فيديو ولا كاع كل نهار فيديو على حسب الدراري القرايه. الدراري بغيتكم تبلبلوها لي في كومونتيرات. دابا راه 3 الصباح. شوف كتب اي حاجه الدراري الماكسيموم د كومونتيرات. وما كرهتكمش الدراري تكملوا الفيديو حتى الاخر، حيت الدراري الا كملت الفيديو حتى الاخر زعما نيشان غتعاون الفيديو تطلع وحدين اخرين، حيت غيقولوا يوتيوب راه الفيديو زعما انتريسونط، زعما بنادم كيكملها حتى الاخر يعني زعما بنادم عجباش من الاخر وغتطلعوها لبنادم اكثر وردوا الدراري التفاعل. يلاه اجي بيك شو ولد الحرام اش كيدير. بيكي كيبقى يتحكحك مع هاد الجناب هادو يحك دارو. اجي يحك لك دارك. اجي شوف كيبدا يدير هكا داير بيكي. شو كيتكيس بيكي احسن كليه بالدراري. شو بوجهة الغيره. شو كيتكيس لا جا بيكي الدراري. المهم هنايا شويه ديال الكروكيط الدراري عطيتو لهم الصباح. كلاو الصباح وخلاو غنعطيهم اصلا بيكي محال شي بغى ياكل ولا. المهم تسمى راني عطيتو الدراري السحور باش نحيد ليه من بعد الماكله وتوجد بيكي الغدا الصباح. ملي تسالي الماكله خليتي شي حاجه راه غنعطي لها الفليفله هادي، ما خليتي والو راه غنزيدها هي. سلم عليهم بيكي. سلم عليهم الدراري. ها هو بيكي. المهم الخوت جاتني واحد الفكره اللي حمقه بزاف صراحه. كما كتعرفوا الدراري اول نهار في رمضان الدراري هذا، وبما ان كلابي كنعطيوهم ربا واحد في النهار قلت غنخليهم حتى هما صايمين معانا وتا الدراري غيقرب الدراري الفطور وغيفطروا حتى هما. كما كتعرفوا الدراري غيدوزوا دابا معايا زعما الاجواء الرمضانيه. المهم عندك الدراري اللي غادا تفطر الدراري هي اولغا وبيغي وفليفله. المهم الدراري بيبو غنخليها بوحديتها حيت عطيتها الدرا صراحه الصباح ما عنديش زعما علاش غندير لها حتى هي الفطور وهي ديجا واكله. اذا الدراري غنديروا معاهم الدراري الافطار باش يدوزوا معنا الاجواء. والقضيه الحمقى الدراري اللي غنديروا هي انهم غنشوفهم واش ياكلوا الماكله اللي كناكلوا حنايا. كما شفتوا الدراري واحد الفيديو اللي غنخليها لكم هنايا عطيت البيبي والدراري ما عرفتش كيقولوا لي السفوف ولا السلو. المهم عجباتكم كاملين في تيك توك الدراري ديك الفيديو ملي شفتوا بيبي كتاكلوا. غنجرب الدراري معاهم ونشوفهم واش غياكلوا الدراري التمر اللي كنبداو به حنايا اللي هو اول حاجه. يلا الدراري جيو معانا. الله يتباس لينا الدراري جالسه كتاكل الربيع. زعما ما تصبريش شي شويه زعما تنعطيك تاكلي. شوفوا الدراري بيكي هاو كولي الربيع كولي. يلا نمشيو للدار ندخلوا ياك ونعطيكم تفطروا. بيكي كنت حشم اصاحبي كنت حشم رمضان هذا بس. الدراري سمعوا راه كيأذن وانا مازال ما واكل وغنوكلهم هما وحق الله الدراري. المهم هنايا جبت لهم الدراري الكاشير. ها هو الدراري غنحك لهم منه شويه باش يعجبهم ياكلوا. لكن اول حاجه غنبداو لهم بها هي التمر. نشوفهم واش ياكلوا التمر. اجي هانتوما الدراري التمره هاك عندك يتلوحيها. والله شكلاتها والله الدراري اولكا كلات التمره. والله شكلاتها ها نتوما الدراري التمره والله حتى تمره ها كلاتها الدراري. المهم شوف دابا غنعطيهم الاخرين ولكن بعدا غنوجد لهم ملي ياكل. غناخذوا الدراري هنايا الكروكيط ديالهم ها هو ونديروا لهم الدراري فيه بيضه. عرفتي تمشي ليها اولكا عارفك غتمشي ليه الدراري. المهم ها هي بيضه الخوت. شوف هاد البيضه ديال الدراري زعما غنعطيوها لهم كاملين في الكروكيط كامل. حيد ونديرو دابا نديرو لهم الدراري الباطي. والله حتى فيا الجوع اصاحبي شو قلت ما يدار.
فين هو البيبي؟ والله نتوما تاكلوا قبل منها تاكل فهمتيني. الدراري نوريكم واحد القضيه بعداش خديت الفليفله وبيكي. نتوما الدراري منزل ذهبي. المهم هو هاد الخشب ودرت عليه الدراري هاد التوب هذا. نتوما الدراري كيبري وفهمت بحال امبرميا بغا طيح عليه الشتا وكتهبط فهمتي. ما غاديش يخسر زعما الخشب وعاد ما يدخلش عليهم الشتا. هانتوما الدراري دابا نحطيهم بيكي اش هاك كول. ونعطي دابا الاورغانو بتاع خوت. عاد كنصاوب هنايا واحد البيت فين نبقى ندير لهم الماتيريال ديالهم وداكشي. بغيتيها بنينه بيو بنينه. خساره هضرك. انت شويه تبدا تهضر والله حتى كتبدا تهضر بالله. هضري شوف كنصوت الريحه ديال الماء كاش كاتب. هادشي شوف العوينات هاك بيبو. يلا شحال عطاطا بزاف. بوس شويه عندك. واو هاد الكلبه هادو حمقى. انت واش غدير الشريحه؟ الشريحه كلشي كتاكل كلشي ما كتزقل حتى حاجه. اول رمضان لها الدراري دوزو في الدار حيت اصلا يلاه مازال ما كملات عام وشي حاجه يعني اول رمضان. كي جاك رمضان زوين الشهيوات ياك. الدراري نقول لي ملكيه مع بيبي وصراحه زعما نتوما دايرين لها كريسي حتى هي فرد من العائله. بيكي والخرانه متشردين هذوك برا. شتا بيبي وانتي عزيزه على الدار. بس انا مدخل كاع معزيزه عليهم. كل صابو يرموك في الزباله. الدراري واحد القضيه مهمه نقولها لكم. دابا من غدا نوض خصني ضروري ندخل كراسه بحال هكا حيت هي شي مرات كتبقى كتدخل هنايا كتبات تحت الطابله في واحد الطابيه. الا خليتي الدراري كرسي فوق هكا برا خارج اش كدير؟ اسمع عليه هنايا خليتي شي طبسيل شي كوفيتير شي طبسيل فيه الزبده ولا شي كاس فيه اتاي قول ليه بسلامه. كتنقز الكرسي كطلع فوق الطبله كتسارى كتبقى تشمشم بداك النيف. زومي لها على نيفه. شوف هاد النيفه الدراري وداك اللسان كيمسحوا اي حاجه لقاوها فوق الطابله. دابا بحال دابا هاد الفريتات هادو بح ما يبقاوش يكبيو. اش كتقولي في هاد الهضره هادي؟ يلا سلمي عليهم نقول لهم مبروك رمضان. الدراري المهم كتشوف فيا في الطبله. كتشوف في الطبله هي شوف ما كرهاتش دابا تلعس الطابله. شوف يلا الدراري المهم وصلنا لنهايه ديال الفيديو ديالنا باليوم. كما شفتوا خرجت الدراري الصباح اولغا ساريتها شي شويه حيت فقت بكري. كما كتعرفوا رمضان خصك تفيق بكري. عطيتهم الدراري الكلاب الاخرين الدراري فطروا حتى هما صومتهم وعطيتهم يتسحروا كما شفتوا الدراري في الفيديو. بيبي هي الدراري فطرات معنا وسط الطابله. ما تنسوش الدراري ديروا ماكسيموم د كومونتيرات. الا كملتي الفيديو وصلتي حتى لهنا في الاخر كتب لي الدقيقه فين وصلتي. نتلاقاو الدراري في الفيديو الجاي. نحاول نكثر لكم من الفيديوهات في رمضان.